السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. نخليكم مع الصباح شدرنا. هذا النهار الاول في السفر ما صورتش لكم بزاف د الحاجات، ولكن غادي نحاول نشرح لكم. دوزتي قادت كلشي، الماكل، غسلت الكلب، غسلت المشه، قادت كلشي. Anne sanki halı yıkıyorsun ya. Sanki halı yıkıyor ya. هنا كان غادي راجلي صافي الخدمة، ما لحقش هاد المرة يدينا للمطار، كل ما تلغاتش لنا الطيارة. ايوا وهنايا جلست مع خوتو هكا جالسين كنتصنتو الموسيقى وداك الشيء. خو قال بتريكو حالف ما يرجع، قال لك خليني على راحتي. هنا غادي يدور، اكيد غادي تصدم انني كنصورو. المهم رايت المغرب حاضره اللور. donc هنايا استمتعنا بالوقت ديالنا وجا الوقيته باش نخرجوا هكا نشتو الطريق للمطار. حنا غاديين كنجري، خرجنا les valises. هنا بيرات هاز les valises، وصلوا الناس اللي غادي يوصلونا. ديما كتلصق فيه الخدمة مسكين فاش ما كيكونش بوراك. المهم هنايا غادي نسلم على جداتو مسكينه، بقات فيا شحال بقات كتبكي، ما مستوعبتش الامر هنايا. المهم عاوتاني نزلت، عاوتاني قلت لها بسلامه، مسكينه بقى فيها الحال باغا تبكي. صافي غادي تبعنا هنا للطوموبيل بين ما قالتينا هكا les valises وداك. وقبل ما نمشيو عاوتاني غادي تبكي بزاف. المهم انا ما عيشاش حنان الجدة او الجد، لانهم الله يرحمهم ويوسع ليهم ماتوا شحال هادي، ملي كنت انا صغيرة ما عاقلاش عليهم مزيان، ولكن داك احساس vraiment ديال الجدة اللي كتبغيك وخايفة عليك وكتمشي عليها كتوحشك وكتبدا تبكي، كنعيشوا مع هاد السيدة الله يخليها ليا يا ربي، الله يطول في عمرها. المهم انا غادي نركب، عدوستي ها هي جاية معايا، متحمسة تشوف المغرب وتشوف دارنا. وهنا غادي نقولوا bye bye للجده الحنونه. شوفوا شكون جا معايا. اني bye bye. Anne. Uçağa bineceğiz. نركبوا دابا في الطيارة. The rows between seats to place hand baggage in the overhead compartments. خارجين ما فينا مو بابا وماما. Evet, neredeler? Ha! Beni yarı şeftim, ben şimdi gördüm. Baba! الله يسلمك. لاباس الحمد لله. بخير كلشي مزيان؟ الحمد لله. دابا خدمت. واش قال ديري؟ واش قال ديري؟ خاص وبقيت مع ندير بزاف. لاباس الحمد لله، وانتي؟ لا. صافي انا هز لك هذيك هذيك صغيرين صافية. وصلنا للمغرب الحبيب الجميل، وغادي اول بلاصة نمشيو لها هي دار اختي. عرضت علينا العشيوه ديال النهار اللي وصلنا فيه. donc اختي استقبلتنا بالحليب والتمر، العادات المغربية ديالنا. انا كنوري هنايا الحمات انه راه صنع تركي هذا الباب. وشرحت ليها اكيد التقاليد ديال الحليب والتمر اللي يلاه مزوجه جديدة كيستقبلوها بالحليب والتمر. وهنايا شميشه الحب ديالي، اختي اختي اختي، كيقول لك الخالة هي الام الثانية، وفعلا شمس شمس شمس. Hani bulak, hani bulak, hani bulak. الله حوته، كنشكروك عفاف على العشيوه الجميلة. شميشتي شميشتي الزيونات الزيونات. تعشينا شبعنا مزيان الحمد لله، البنه المغربية. من بعد مشينا للدار، هكا جات معنا شميشه غير في الطريق هكا وغادي ترجع مع اختي. المهم هنايا طلعنا، ماما سبقاتنا كتجري، صوبت حتى هي سميتو الحليب والتمر باش الدخلة ديال الدار. هاد ال pochette اللي كنوريكم هنا اختي عطاتنا cadeau ديال اول دخله دخلنا عندها من بعد ما تزوجت انايا. عطاتنا des cadeaux كجوج تويبات انا ودوستي. كيف ما كتشوفوا هنا طلعنا les valises وماما غادي تستقبلنا بالحليب والتمر. انا صراحة ما كنتش عارفه، تنصدمتني سحب ليا زعما غير اختي اللي غادي، حيت هي اللي اول مرة دخلنا عندها في الجينه غادي الحليب والتمر، صدمتني ماما حتى هي. المهم كيف ما كتشوفوا هنايا كنخرجوا les valises باش هكا ندخلوا للدار. Ya kalmadı ki. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. İkinci hurma. Hadi bekletelim. Nasıl kokum? Nasıl bana veriyor? هما الكادوات اللي عطاتنا اختي. دابا دخلنا للدار نقادو بيتاتنا ان شاء الله. Bakarne? Çimdik, çaydanlık, cezve. Senin sevdiğin yer. Evet, evet. كنت كنصور لك تعجبك. مام فينك؟ هاك الكادوات اللي عطاتك. سيري حطي. Teşekkür ederim. Bir şey değil. هادي كولونيا، هادو سميتو Bursa. كتسير سميتو. قلت زعما نقول لكم تصبحوا على خير، نتلاقاو ان شاء الله غدا في نفس ال vlog، نصور لكم ان شاء الله داكشي اللي غادي ندوزو غدا. Donc voilà، تصبحوا على خير، bye bye.